السلام عليكم. دلوقتي احنا كنا واقفين في العوايد واللي مدخلنا طارق بيه المهدي وياسر بيه شلبي وقالوا لنا خش الارض واحنا مش هنيجي يمكم واحنا بياعين. دخلنا الارض جوه، جم النهارده كسروا لنا بضاعتنا وكسروا لنا كشكنا اللي احنا بناكله من وراها عيش. ودلوقتي طب احنا هنروح فين دلوقتي؟ احنا هنروح فين؟ هم اللي دخلونا وهم اللي قالوا لنا خش، مش احنا اللي داخلين بمزاجنا، هم اللي قالوا لنا خش جوه واحنا دخلنا عشان ناكل عيش. طب هنعمل احنا عيال؟ بنصرف على بيوت وبنصرف على اهلنا وبضاعتنا وعلينا فلوس للناس اكتر من 20,000 جنيه بضاعه، هنسددوا الناس دي منين؟ هنسرقوا ولا هنشحطوا ولا هنعملوا ايه دلوقتي؟ هنعملوا ايه دلوقتي؟ هم كانوا في الاول قالوا لنا خشوا الارض تبع الحي، خدوا مننا 150 جنيه حق الكرنيات وقالوا لنا كل يوم 10 جنيه، بعد كده سابوها وبقينا احنا بناكلوا عيش، بناكلوا عيش فيها. بس هو ده اللي حصل معانا، والكشك بتاعي اتكسر وبضاعتي كلها اتكسرت.